السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا الريغل دو لوبيتال، شنو كتقول لنا هاد الريغل هذه وكيفاش كنخدموا عليها في ديفيرون كا اللي غادي تلقاو اولا كتستعصى علينا اننا نحسبوا دي فوا دي ليميت. الوغ لا جينا نحسبوا لا ليميت كون اكس تنفير اكس زيرو، هنا اللي قلت اكس زيرو الوغ لا كان نومبر اولا لانفيني. دونك الا جينا نحسبوا اكس غادا الاكس زيرو ديال اف دو اكس على اس لقيناها واحد الشكل محدد يا اما على زيرو على زيرو اولا لانفيني على لانفيني. الوغ شنو كتقول لنا القاعده؟ كنمشيو نحسبوا لا ليميت ديال هاد اكس نيت غادا الاكس زيرو ديال اف بريم دو اكس على جي بريم دو اكس، وغنشوفوا واش غتخرجنا. الا لقينا حتى هي شي شكل غير محدد فكنمشيو ونحسبوا لا ليميت عاوتاني ديال اف سكوند على جي بري على جي سكوند، وميم شوز يعني كنبقاو غاديين لي ديريفي حتى كنقدروا نحسبوا لا ليميت بواحد الطريقه اللي هي سهله. دونك كنقدروا نمشيو حتى لا ليميت ديال اف الوردر ان ديال اكس على جي الوردر ان ديال اكس، لا ديريفي انيان. داكوغ؟ قبل هاد العلاقات هادو شنو كانوا كيقولوا لنا عليهم؟ لا ليميت كون اكس تنفير زيرو هي سينوس دو اكس على اس قالوا لنا كتساوي واحد، و لا ليميت كون اكس تنفير بلس لامبي ديال ال ان دو اكس على اكس كانوا قالوا لنا هي كتساوي واحد. ولكن منين جات هادي؟ الوغ خصنا نشوفوا العلاقه، فهما طبقوا لا ريغل دو لوبيتال. الا جينا هادي نعوضها سينوس دو زيرو سي زيرو على زيرو، دونك شكل غير محدد. الوغ لا جيت نشوف سينوس دو اكس بريم شنو كتعطيني؟ كوسينوس اكس، وشنو هي اكس بريم؟ هي 1. الوغ غتبقى ليا كوسينوس دو اكس على 1. وشنو هي الكوسينوس دو زيرو؟ سي 1 على 1 دونك تساوي 1. دونك من تما جابوا لينا ان هذه كتساوي 1. اي بالنسبه لهذه ال ان دو اكس شنو هو الديريفي ديالها؟ هو 1 سور اكس، والاكس الديريفي ديالها هو 1. الوغ لا ديريفي غتعطينا 1 سور اكس et 1 sur l'infini sur plus l'infini est égal à 0. Donc من هنا جاتنا 0. D'accord? Alors ناخذ هذا l'exemple. On va calculer la limite quand x tend vers 0 ديال x ln ديال 1 زائد x على cosinus x moins 1. Alors لا جينا نديرها بالتعويض غتعطيني 0 فوا ln ديال 1 على cosinus 0 moins 1. شنو كتعطيني هذه؟ ln ديال 1 هو 0 دونك كيبقى لي الفوق 0، cosinus دو 0 سي 1 دونك 1 moins 1 سي 0. الوغ كتعطينا شكل غير محدد. الوغ شنو غادي نعتبر؟ هذه هي اف دو اكس وهذه هي جي دو اكس. الوغ غادي ندير لا ديريفي ديال اف دو اكس. شنو غتعطيني؟ اكس ln دو اكس ديال 1 زائد اكس بريم، دونك هي اكس بريم فوا ln ديال 1 زائد اكس بلس x ln ديال 1 زائد x بريم، دونك تعطيني ln ديال 1 زائد x زائد x على 1 زائد x. داكوغ؟ ونحسب جي بريم دو x شحال تعطيني؟ هي كوسينوس x موان 1 بريم، دونك تعطيني موان سينوس x. الوغ لا جيت نحسب لا ليميت كون اكس تنفير زيرو ديال اف بريم دو اكس على جي بريم دو اكس شحال تعطيني؟ هنا الا عوضت زيرو دونك كتبقى لي ln ديال 1 بلس على 1 بلس زيرو على موان سينوس زيرو. الوغ شنو ln دو 1؟ سي زيرو، زيرو على عدد سي زيرو، دونك الفوق غتبقى عندي زيرو ولتحت السينوس ديال زيرو هو زيرو، دونك باقي عندي شكل غير محدد. الوغ شنو غادي ندير؟ غنمشي نحسب لا ديريفي دوزيام. دونك غنجي نحسب اف سكوند دو اكس. الوغ شنو هي ln ديال 1 زائد بريم؟ هي 1 سور 1 بلس اكس بلس اكس على 1 بلس اكس بريم، دونك هي اكس prime ضرب 1 plus x moins x نضرب في 1 plus x prime على 1 plus x à la puissance au carré. alors غتبقى لي 1 plus x moins هذه غتبقى لي فيها 1 donc moins x donc plus x moins x donc غتبقى عندي هنا فوق 1 et تحت 1 plus x à la puissance au carré. donc هنا 1
على 1 plus x le tout au carré. Seconde de x غتعطيني moins sinus x donc غتبقى لي moins cosinus x. alors غنجي نحسب لا ليميت كون x tend vers 0 ديال f seconde de x على g seconde de x égal. alors الا جينا نعوضو indirectement غنعوض دونك كتعطيني 1 على 1 plus 0 plus 1 على 1 plus 0 au carré على moins cosinus 0. alors غتعطيني 1 sur 1 على 1 هي 1 plus 1 على 1 هي 1 على moins شنو هي هذه cosinus de route donc c'est 1 donc moins 1 donc égale finalement moins 2. فوالا حنا درنا الكالكول ديال هاد الليميت. شفنا الحالات فاش كتكون عندنا لانفيني على لانفيني و 0 على 0 ولكن دي فوا كنلقاو دي ليميت اللي ماشي في هاد الحين. شنو هما لي فورم انديتيرميني؟ لي فورم انديتيرميني عندي 4 عندي من غير لانفيني على لانفيني و 0 على 0 فعندي 0 فوا لانفيني وحتى بلس لانفيني على موان لانفيني. الوغ نشوفوا فاش كنطيحوا دي فوا فاش كنطيحوا في هاد لي كا هذا كيفاش غادي نخرجوا راسنا. الوغ ناخذ هاد ليكزامبل. alors on va calculer la limite quand x tend vers plus l'infini ديال x exponentielle moins x. alors فاش غادي نجي نعوض شنو غادي نلقى؟ غنلقى x plus l'infini donc plus l'infini مضروبه في شنو؟ l'exponentielle ديال moins x. alors شنو هي l'exponentielle ديال moins l'infini؟ هي 0 دونك كتعطيني 0 فوا l'infini. alors هذا شنو هو؟ هذا الشكل غير محدد. alors خصنا نشوفوا كيفاش باش نخدموا بلوبيتال. شنو قلنا فاش كتكون عندنا لانفيني على لانفيني و 0 على 0 alors شنو هي l'exponentielle ديال moins x؟ فهي كتساوي 1 sur l'exponentielle de x حيت الا عندنا أس سالب اي أس ماشي غير l'exponentielle x à la puissance moins n donc هي 1 sur x à la puissance n. alors هذه شنو غتولي عندي؟ غتولي عندي هي x على l'exponentielle de x. alors هذه في لانفيني شنو غتعطينا؟ غتعطيني بلس لانفيني على بلس لانفيني حيت ليكسبونسيال ديال بلس لانفيني هو بلس لانفيني. دونك هنا تحت في الشكل غير محدد ديال لانفيني على لانفيني وهنا غادي نقدر نطبق لا ريغل دو لوبيتال. الوغ غادي نجي نحسب لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال x بريم على ليكسبونسيال دو x بريم. الوغ شنو هي x بريم؟ دونك سي 1 هي لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال 1 على plus l'infini. وشنو هي 1 على plus l'infini؟ درنا l'exponentielle de x. alors شنو هي 1 على plus l'infini؟ donc c'est 0 égal à 0 car la limite quand x tend vers plus l'infini ديال l'exponentielle de x égale plus l'infini. d'accord. نشوفوا exemple اخر اللي ديال ln de x moins ln ديال x plus 1. alors شنو هي ln ديال plus l'infini؟ donc هي plus l'infini و ln هنا ديال plus l'infini plus 1 هي plus l'infini و ln ديال plus l'infini هنا هي plus l'infini مع moins غتولي لنا plus l'infini moins plus pardon moins l'infini. alors plus l'infini moins l'infini الشكل غير محدد. alors شنو كنعرف على ln؟ كنقول لي القاعده بلي ln ديال a على b كيساوي ln ديال a moins ln ديال b. d'accord. alors غادي نطبق هنا غتولي عندي ln ديال x tend vers plus l'infini ديال ln ديال x على x plus 1. alors شنو غتعطيني؟ هي بلس لانفيني على بلس لانفيني ln ديال بلس لانفيني على بلس لانفيني. انا باقي عندي الشكل غير محدد. alors غادي نجي نخدم لا ريغل دو لوبيتال فقط على داكشي اللي وصل ln. دونك لا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال x بريم على x plus 1 بريم. دونك شنو غتعطيني؟ هي 1 على 1 دونك سي ايغال 1. ملي غتولي عندي هاد الداخل لا ليميت ديالو في بلس لانفيني هي 1 دونك finalement la limite quand x tend vers plus l'infini ديال ln ديال هادشي دونك هي 1 وشنو هي ln ديال 1 هي 0 دونك هاد لا ليميت ايغال 0.